في طرحنا يعني حنايا الناس بزاف تعرف البليده، ما اصل تسميه البليده مثلا؟ الاصل تاع تسميه البليده هو تصغير لكلمة بلده، يعني في اللغة العربية هو الا وهو التدليل، حاجة كنحبوا ندلوها يعني كان نحبوا نقلشوها وندلوها نصغروا منها. سموها هكذا هي البلدة. يعني مثلا هي اسمها البلدة، تصغير تاعها البليده، كما عندنا مثلا البنت البنية، الابن البني، الولد الوليد، كما هكذاك يعني. هكذا هذا هو. الوالدة تقول لك يا الوليد. ربي يحفظها ان شاء الله. نقزوا من البليده للعفرون، البليده تحياتنا لاهل البليده، العفرون علاش سموها عفرون؟ سميت عفرون كذلك كما البليده، يعني هو التصغير اللي جمع عفار، جمع عفرون هو احفار، مفرد تاعها العفر الا وهو الشجاع يسمى في اللغة العربية.